coach أنا مو موجودة بالبيت، هل بقدر إنه أأجل استلام الطلبية؟ طبعاً أكيد بتقدري تأجليها، ولكن لعدة أيام فقط. كيف بدك تأجليها؟ مش إنه تطنشي المندوب وما تردي على مكالماته، لا. هلأ في جدولة عن طريق شي إن، تمام؟ بتدخلي التاريخ اللي بدك إياه لاستلام الشحنة، ويفضل أيضاً إنه تتواصلي مع المندوب بشكل شخصي. المندوب رح يرن لك أكيد، بس يرن لك تحكي معه وبتحكي له أنا مضطرة أأجل الطلبية لعدة أيام، ولكن أنا رح أستلم حقيقياً بشكل فعلي. ليه؟ لأنه عن جد في أشخاص بيأجلوا الطلبات وما بيستلموها، فعلشان المندوب ما يضل متورط بالطلبية حاسس حاله وما يحط عليها إنه تم الرفض أو هيك، أنت ضروري تأكدي عليه إنه أنت بدك تستلمي على الأكيد علشان يرجعها على المستودع، وبعد عدة أيام بيرجع يسلمك إياها. تمام؟ بتكوني متفقة معه على كل هاي التفاصيل. وإذا حابة تتعلمي أكثر عن كيف تطلعي طلباتك بأكبر خصم ممكن وبأقل ضريبة، ما عليكي إلا تشوفي الدورة المجانية اللي جهزت لك إياها. شايفة اسم قناتي؟ في تحته مثلث صغير، اكبسي عليه بتروحي للدورة مباشرة.